أنا متأكد أنكم وجدتم على الإنترنت طرق الحفاظ على عمر البطارية في هاتفكم، لكن السؤال هو: كم منها لا زالت صالحة الآن؟ خاصة عندما تصبح أنظمة التشغيل بشكل أمثل مع مرور الوقت. بعض الحيل التي تجدونها في الإنترنت أصبحت قديمة، وربما ستؤدي إلى استهلاك طاقة أكثر بدل الحفاظ عنها. مرحبا بكم في قناة وين كيف، وفي هذا الفيديو سأتحدث لكم بشرح واضح عن 5 حقائق حول الحفاظ على عمر البطارية، وهذه الحقائق قد تستخدم من أجل الحفاظ على الطاقة بالفعل. الحقيقة الأولى: وضع الاستعداد. عندما يكون الهاتف غير مستخدما والشاشة منطفئة، يدخل الهاتف وضعا يسمى وضع الاستعداد. في هذا الوضع يقوم الهاتف بالحفاظ على أكبر قدر من الطاقة، ولكن عندما تشغلون الشاشة أو عندما يظهر إشعار ذو أولوية عالية، يخرج الهاتف من هذا الوضع ويستهلك طاقة أكثر من أجل الاستجابة بسرعة على الأعمال التي تقومون بها. فمن أجل الحفاظ على البطارية يجب السماح للهاتف بالبقاء على هذا الوضع لأطول فترة ممكنة، ويمكنكم تحقيق ذلك بتفادي تشغيل الشاشة بدون سبب، خاصة من أجل التأكد من الوقت وأنتم ترصدون ساعة معصم. وإن كانت عندكم بعض التطبيقات التي لا تستخدمونها في الغالب، إنه من الأفضل للبطارية منع ظهور الإشعارات لهذه التطبيقات. كما أن هذه الإشعارات ستؤدي إلى الاستخدامات الزائدة غير الضرورية للهاتف. الحقيقة الثانية: الخلفية السوداء. ربما سمعتم بأن استعمال الخلفيات السوداء تساعد في الحفاظ على البطارية، لكن هل هذا صحيح لكل الهواتف؟ الجواب هو لا. هذا الأمر يتعلق بتكنولوجيا الشاشة المستعملة في الهاتف. الشاشات الوحيدة التي تستفيد من الخلفيات السوداء هي الشاشات OLED والشاشات AMOLED، لأن بها بكسلات تبعث الضوء بشكل منفرد حسب ما يظهر. لذلك إن كانت الخلفية سوداء تماما، هذه البكسلات تكون منطفئة، فكنتيجة يتم الحفاظ على بعض الطاقة. بينما الشاشات LCD تعتمد على تقنية الإضاءة الخلفية التي تبعث الضوء باستمرار عندما تكون الشاشة مشتعلة، بغض النظر عن الألوان الموجودة في الصورة. فإن كنتم تمتلكون شاشة OLED أو AMOLED، استفيدوا من الخلفيات السوداء. وإن كنتم تمتلكون شاشة LCD، لا تقلقوا كثيرا، لأنها أكثر كفاءة في استخدام الطاقة مقارنة لشاشة OLED، فاستمتعوا بالخلفيات المليئة بالألوان. ولكن لا تنسوا تخفيض السطوع في أي شاشة، لأنه سيؤثر على البطارية كثيرا. الحقيقة الثالثة: غلق التطبيقات الخلفية. ستجدون نصائح عن الحفاظ على البطارية بغلق التطبيقات الخلفية عند الانتهاء منها، ولكن هذا ليس صحيحا دائما. هناك فرق بين التطبيقات المفتوحة في الخلفية والتطبيقات الجارية في الخلفية. التطبيقات المفتوحة في الخلفية هي فقط هناك لكي تفتح بسرعة عندما تفتحونها لمرة ثانية.
لكن التطبيقات الجارية في الخلفية هي التطبيقات التي تقوم بمهمة ما مثل تحميل ملف، وعادة يظهر إشعار للمهمة الجارية على شريط الحالة. هذا معناه أن غلق التطبيقات التي هي فقط مفتوحة في الخلفية وفتحها لمرة أخرى سيؤدي إلى استهلاك طاقة أكثر، وذلك يرجع إلى إزالة التطبيق وإعادة تحميله في ذاكرة رام. فإذا لم يكن التطبيق يقوم بمهمة ما في الخلفية باستمرار، من الأفضل تركه مفتوحا من أجل استجابة أسرع عند العودة إليه، وأيضا من أجل عمر البطارية أحسن. وبطبيعة الحال أغلقوا التطبيقات الجارية فقط إن لم تحتاجوا إليها. الحقيقة الرابعة: إيقاف الواي فاي والبلوتوث. من المعروف أن إيقاف الواي فاي والبلوتوث عند عدم استعمالهما يساعد في عمر البطارية، ولكن في الواقع الهواتف الذكية اليوم تستخدم اعتدادات فعالية عالية في استخدام الطاقة، والطاقة المحفوظة من إيقاف الواي فاي أو البلوتوث ضئيلة. فبدلا من القلق حول حالة إيقاف أو تشغيل الخدمات اللاسلكية، انتبهوا لقوة الإشارة للشبكة المتصلين بها، لأن عندما تكون الإشارة ضعيفة يمكن للهاتف أن يفقد ويسترجع اتصاله بالشبكة لعدة مرات، وأيضا أن يظل يبحث باستمرار عن إشارة أفضل، مما ينتج عنه ضياع للطاقة. لكن عندما تكون الإشارة قوية لن تلاحظوا أي فرق في عمر البطارية. هل تعلمون أن في حالة توفركم على إشارة بيانات الجوال ضعيفة وإشارة الواي فاي قوية، من الأفضل أن تتركوا الهاتف متصلا بالواي فاي، لأن عكس ذلك سيجعل الهاتف يستهلك طاقة أكثر باحثا عن إشارة أقوى لبيانات الجوال. ونفس الشيء ينطبق على البلوتوث، معناه أن إذا كان الجهاز المقرن قريبا من الهاتف بما فيه كفاية لن يكون هناك ضياع للطاقة. وأخيرا، الحقيقة الخامسة: كل هاتف مختلف. جميع النصائح والحيل التي تجدونها على الإنترنت حول كيفية الحفاظ على عمر البطارية ستعطي نتائج مختلفة لكل مستخدم، لأن هناك الكثير من العوامل عندما يتعلق الأمر بعمر البطارية. مثلا البلوتوث في هواتفكم ربما يستهلك طاقة أقل مما يستهلك في الهواتف الأخرى، فمن أجل الحفاظ على البطارية بالفعل يجب أن تعرفوا ما الذي يسبب أكثر الاستنزاف بدل تتبع مئات الحيل. وللتعرف على ذلك يجب عليكم رصد استخدام البطارية. يمكنكم الاعتماد على خيار استخدام البطارية في التعديلات أو تثبيت تطبيق يرصد استخدام البطارية للحصول على المزيد من التفاصيل. هناك سترون كم يستهلك من البطارية من طرف كل تطبيق أو عتاد بتفاصيل، وبذلك يمكنكم اتخاذ الإجراءات المناسبة تجاه العنصر المستنزف للبطارية. والآن تعرفون لماذا تبحثون عن الشاحن دائما. فهذه كانت 5 حقائق عن الحفاظ على عمر البطارية في 2019، وهو أول فيديو أضعه على اليوتيوب. أتمنى أنكم تجدونه مفيدا، واضغطوا على لايك إن أعجبكم الفيديو، وإن كانت عندكم أسئلة
ضعوا تعليقا ولا تنسوا الاشتراك للمزيد من الفيديوهات.